مساء الخير احبائي. طبعا اليابسة هيجي طلعت، شوفوا شقد يعني طعمه كلش طيب، طعمه خرافي. موجود بالفيديو شلون طبخت الرز، موجودة بالفيديو، بس اريد اراويكم اياه اليابسة شلون. صباح الخير، مساء الخير لكل متابعيني. طبعا اليوم دا اطبخ رز ويابسة. طبعا اليابسة سويتها باللحم وبس اخلي الثوم بيه. شايفين؟ خليت اللحم والثوم بيه صاير بخار. وهنا اليابسة بالليل نقعته وطبخته الصبح، طلع هالقوام. بس شوية يستوي اللحم واجي يعني اطبخه وياه. وهنا الرز طبعا نقعته ربع ساعة وبعدين خليت ب غليته هاي تغلي لمدة 20 دقيقة، وبعدين اصفيه واغسله واخليها مرة ثانية. هنا قليل من الزيت اخلي فوقاته، ويكون هذا الاكلنا اليوم يابسة على تمن.